مرحبا بكم الناس الكل في قناتكم زغوان FM مباشرة من امام المغازة العامة بزغوان. باش نحكي في موضوع بكل صراحة، موضوع مقلق برشا ناس، موضوع خايب على الاخر في الممر هذا نتاع ال magasin général. الموضوع هذا بكل صراحة تو صارت قدامي فازة معناها نتاع مراة معناها بقات تعارك هي واحد على الكلام الزايد في البلاصة هذه. ماهوش معقول انه مكان لبيع الخمور في ممشى، في ممر نتاع بيت، انه تكون احنا خارجه معناها من المغازه العامة والا خارجه من هنا من الادارات والا خارجه من بنك ولا هنا déjà فما distributeur، وانه فما برشا معناها كلام زايد، فما برشا معناها كفر، فما برشا تيح قدر ان واحد يبدا خارج هو وبوه، يبدا خارج هو وامه، هو ومرته، هو كذا. خويا مانيش نعمل في الفيديو هذا باش ننهي على الفحشاء والمنكر وكذا، لكن ان عصيتم فاستتروا، ان عصيتم فاستتروا. ماهوش معقول ان واحد يبدا خارج من المغازه ما غاديك وماخو معناها كيما نقولوا احنا ماخو قضية مع دارهم ولا مع كذا، يبدا يسمع في الكلام الزايد. خي ما هي كانت هي غاديك كانت في بلاصة اخرى، علاش لهنا في طريق كيف ما هذا موجوده؟ علاش؟ انا نحب فقط نحب نعرف علاش السلطات ما تدخلش لما تصير كارثة في البلاصة هذه. والله يا عباد، والله فما برشا عباد باش تفهم كلامي، راهو فما برشا كلام زايد في البلاصة هذه. خويا اللي يخدم لهنا ان شاء الله ربي يعينه، واللي يسترزق ان شاء الله ربي معاه، لكن احنا نحكيو في المشكلة هنا كبيرة على الاخر. bon ان شاء الله الفيديو يتفهم بالطريقة الباهيه، خاطر احنا طالبين حاجة واحده، ماناش طالبينكم خويا، احنا طالبين حاجة واحده، طالبين فقط خويا تحترمني، تحترم العبد الكبير، تحترم العبيد اللي تحب تتعدى مغاديك وما تسمعش كلام زايد وهو مع ابوه ومع اخوه. زغوان بلاصة من انظف الولايات، اي انسان يجي لولاية زغوان ويشوفها يقول لك محلى ناسها ومحلاك البلاصة وكذا. ما نفسدوهاش، يهديكم ربي، بجاه ربي تدخلوا يا سلطات. راهو ماهوش معقول، راهو ماهوش معقول، راهوش معقول الشيء اللي نسمعوا فيه في البلاصة هذيك. خويا واحد راجل وحده يتعدى تتعدى، خويا كنا رجال ونسمعوا كلام زايد وكذا، اما شنية موقفك تتعدى انت وامك؟ شنية موقفك تتعدى انت واختك؟ شنية موقفك تتعدى انت ومرتك مغاديك؟ كان خويا ما عادش يهمنا وما عادش كذا، خويا سامحوا لي انا عملت الفيديو. كان حاجة هذيك عادية تراو فيها عاديه، بالكشي انا خويا الله غالب مخي مازال قديم وكذا. كان خويا ما عادش نغيروا على بعضنا وما عادش نغيروا على نسانا وعلى بناتنا، خويا الله غالب بالكشي. ان شاء الله خويا العباد اللي تفهم، العباد اللي عندها غيره للبلاد، العباد اللي عندها غيره خويا تتدخل وتشوف كمسؤولين ككذا، خويا نقلوها من البلاصة هذيك، شوفوا لنا بلاصة اخرى، شوفوا لنا طريق اخرى، شوفوا البيت، ما نعرفش انا، راهو ماهوش معقول. السلام عليكم الناس كلهم.